ضر معاك ميساج اتونسيون، ما تثقش في بنادم، ما تثقش في بنادم نهائيا. اي خايب بدا بنادم يخرج في عينيه ودار القصص، لا اتونسيون، تسمعها وخلي البرد يدير، تخلاش في ودنك اللي البرد يدير. واتونسيون تثقش بنادم كيما يقول، وتنتي ما تثقش بنادم، وما تاكلش انسان، تاكل الماكله ديال الانسان كل في دارك عزير، لانه ماشي كيف ماشي كاع الناس بحالك، ماشي كلشي بغا لك الخير. لا كيشوفوك ملي غادي توصل انك غادي تزيد خطوه، خصهم كيحسدوك، كيبغوا يريبوك. انا اتونسيون تيق بنادم والو، وياك اتونسيون. انا علمتك.